الحي السلام. هسه احنا من حي شيماء الى حي السلام. كيف المعارك كيف؟ والله الحمد لله، الحمد لله، مثل ما تشوف انت وتصور مباشر. يعني داعش يقاوم هسه بهالمنطقه، من الصبح لحد الان داعش كان يقاوم يعني هسه. صحيح مقاومه، بس هسه الحمد لله والشكر تمكنا من ازاحته للخلف. وهسه داعش انكسر في هذه المعركه؟ ان شاء الله، ان شاء الله مكسور. كيف كان يعني هسه تروحون حي السلام وحي الفلسطين؟ ان شاء الله، ان شاء الله بزود الجنود والضباط فوج السادس لواء 37. يعني من الصبح نحن موجودين هنا وكان معارك شرسه في هذا المنطقه بالذات، ليش هالمنطقه مهم للداعش حتى قاوم؟ مو هاي كل المحتلين حي الانتصار وحي شيماء، فهم واحتلينا ذيك القرى اللي على يسارنا، فهم اندفعوا لي وتمركزوا هنا، فالحمد لله والشكر هسه تمكنا من ازاحتهم يعني للخلف. يعني هالمنطقة كلش مهم حتى صار يعني معارك كلش كبيرة، سمعنا بدبابات يعني طيارات وقصف من الداعش ومن الجيش العراقي. صحيح، لأن هم هنا بهذا الخط الصد مالتهم كلهم صار لهم يومين لازمين خط صد هنا ومتحشدين. والحمد لله والشكر مثل ما انت شاهد وشفت. هسه اقرب هسه نحن نسمع طلقات. في ضحايا في هذا المعركه من الجيش العراقي؟ والله لحد الان مثل ما شفت انت عندنا واحد انجرح الحمد لله والشكر، وان شاء الله اصابته بسيطه. شو كان معوقات لداعش في هذه المعارك؟ معوقات داعش اللي مخليها يعني؟ يعني المفخخات، الانتحاريين اللي موجودين، القناصين مالته، هاي المعرقلات مالته. وناصب سواتر ايضا بالقرب من الحافه الاماميه للاحياء. هل داعش اللي يعارض في هذه المعركه من عراقيين واجانب؟ والله مختلف، اجانب، عرب، عراقيين، بس عراقيين في القتال. يعني من داعش اللي يشرس في القتال؟ والله احنا ماكو يمنا شرس، انت مثل ما تشوف ماكو شرس من عندهم من داعش، اذا كان اجنبي، اذا كان عربي، واذا كان عراقي، هم كل الاحوال يعني ما يسقطون قدامنا. استا او برا ايبينين ئێرە درست حي السلامة دەبینی شەڕێکی حي السلام لێرەیە، ئەمە ئەو دووکڵی دەبینی نیشانەی کەوا شەڕ کراوە، شەڕێکی جاخۆی بەردەوام لێرە قەناسی زۆر هەیە، هێشتا داعش لەوێ جێشی عێراقی ئەو جادەی کە بینن ئەمە مهم بوو ئەمڕۆ جێشی عێراقی وەکوان دەڵێن بگەنە ئەو جادە و جادە بگرن. لەم بەرەی ئێمە حەیە الفلسطینە، سوپای عێراق گەیشتووتە ئەم دوو حەیە هەردووگان، ئەم دوو گەڕەکە ئەو مزگەوتەی کە دەبینین، ئەو مزگەوتەی کە دەبینین مزگەوتی گەورە ئەوە حەی الفلسطینە، ئەوە حەی الفلسطینە. سوپای عێراق چۆتە ناوی لە بەیانیەوە داعشەکان لەناو مزگەوتەکان هەڕشیان کردووە. ئێستا بێدەنگیەک هەیە، دیارە کە داعشەکان جار بەجار دەبینین شەڕێکی یەکجار قورس لێ دەکرێت. حي الفلسطين وحي السلام سوپای عێراق گەیشتنام ئەم هەردوو گەڕەکە دوای تێپەڕبوونیان لە جادەی سەرەکی نێوان مووسڵ و کەرکووک کە سوپای عێراق هەفتە چەند سێ ڕۆژە زیاتر پلان دائەنرێ بەس بۆی بگاتە ئەم دوو گەڕەکە. ئێرە دەبینی بە پاشماوەکانی داعش گڕیان پێوەیە، ئۆتۆمبیلێکی بۆمڕێژکراویان هێنابوو، ئێستا دەبینی هێشتا دەسووتێ بۆی پێشەوەی سوپای عێراق بگرێت. ئەو سوپای ئێرە دەبینێ ئێستا لەبەرەوەی قەناسەکان زۆرن، یەکجار زۆرن، ناتوانن سەریان هەڵبنن. داعش یەکجار زۆر لێرە بە قەناس شەڕیاکاتن، بەڵام جێشی عێراقی ئێستا تێپەڕیوە، لەو جادە تێپەڕیون گەیشتونەتە حەی سەلام. حەی سەلام حەی گەڕێکێکی یەکجار گەورە لەگەڵ حەی فلسطین هەردوو. دوای حەی سەلام ئیتر بۆشاییەکە تا دەگەیە ڕووباری دیجلە لەوێ کە 4 کیلومتر و نیو تا 5 کیلومتر لە جسری چهارەمەوە دیرە. القريبة الحداثية القريبة اللي من يوم مقدم حسين اللي علينا. اريتها انا اريتها حتى اشوف وين صاروا.